يروح يجي قبل الفجر بلحظة، مش مشكلة. قال ولو وقفوا اليوم العاشر غلطا ولم يقلوا على خلاف العادة أجزأهم وقوفهم، فإن قلوا على خلاف العادة وجب القضاء. ولو وقفوا اليوم العاشر غلطا ولم يقلوا على خلاف العادة أجزأهم وقوفهم، فإن قلوا على خلاف العادة وجب القضاء. يعني الآن زي اليوم مثلا، الآن يقال إنه إحنا صرنا خطأ، يقال صرنا خطأ. ليش؟ لأنه بداية الصيام كان خطأ عن الصليب. يقال الآن ممكن نفس الشيء يكون واحد الحج خطأ، وهذا مش وارد. الآن جينا وقفوا الحجاج ب10 ذي الحجة، بين بعد وقوف 10 ذي الحجة إنه وقفوا إيش مالهم؟ كان 11، كان غلط، ما بأثرش، ما بأثر خلاص. لأن ليش؟ هذا يعني اليوم عرفة، اليوم الذي يعرف فيه الناس، اللي هو الناس كلهم وقفوا فيه هذا اليوم. حتى لو أخطأوا إيش مالهم؟ حتى لو أخطأوا ما بأثرش. ماشي. واجبات الحج. قال وواجبات الحج غير الأركان 3 أشياء. قلنا الركن يفترق عن الواجب أن الركن لا يجبر بدم. الركن بعضها إذا تركتها يبطل الحج، وبعضها تبقى متعلقة حتى تأتي فيها ولا تجبر بدم. الواجب إذا تركته أنت في الحالة هذه تجبر إيش؟ بدم. يعني لا يتوقف وجود الحج على فعله. الأول الإحرام من الميقات. قبل شوي أنا قلت لكم الإحرام ركن مش هيك؟ لكن الإحرام من الميقات واجب. الإحرام من الميقات هو من آخره والأفضل من أوله. والميقات في اللغة الحج، والمراد به هنا زمن العبادة مكانها. والميقات الزمان للحج شوال ذو القعدة و10 ليالي من ذي الحجة. فلو أحرم به في غير وقته انعقد عمره، وجميع السنة وقت لإحرام العمرة. وقد يمتنع الإحرام من العوارض، منها ما لو كان محرما بحج فإن العمرة لا تدخل عليه، ومنها ما لو أحرم بها قبل نفله باشتغاله بالرمي والنبيذ، ومنها ما لو كان محرما بعمرة فإن العمرة لا تدخل على أخرى. إذن الإحرام ركن من أركان الحج، لكن إحرام الميقات واجب، بمعنى أنه إذا تجاوز الميقات ولم يحرم هو في الحالة هذه الذي غير عمر يأثم، وعليه أن يحرم حيث كان ويجبر بدم. عن الأفضل أن يكون الميقات من المكان نفسه، أو أن يكون الميقات من أوله. الآن يا جماعة الخير بالنسبة للميقات المكاني، الميقات الزماني عفوا، الزماني شوال كان 10 ذي الحجة. إذا واحد أحرم خارج هذه الأوقات في حج فالعقد إيش؟ عمره مش حج. يعني واحد أحرم بالحج برجب، هذا تحسب عمره مش حج، حرام عمره. تعرف كيف؟ كل سنة وقت إحرام العمرة، إلا في حالات. قال لك إذا أنت بكيت محرم بحج، كيف تحرم بعمرة؟ محرم بحج. قال لك إذا أنت كنت أحرمت العمرة قبل أن تنفر من منى، يعني تكون بعد مشغول بمناسك الحج، أو كنت محرم بعمرة، كيف تحرم خوارة بعمرة؟ العمرة لا تدخل على العمرة. قالوا أما الميقات المكان للحج في حق من بمكة سواء كان من أهلها أم لا نفس مكة، سواء كان من أهلها أم لا نفس مكة أم غيره، فالميقات المتوجه من المدينة ذو الحليفة، وهي على نحو 10 مراحل من مكة، يعني نسميها اليوم عبارة علي هذا الحليفة. الميقات مكان الحج في حق من بمكة سواء كان من أهلها أم لا نفس مكة. سواء كان من أهلها أم لا نفس مكة. وأما غيره يعني هذا الموجود في مكة سواء من أهلها أو غير أهلها، هي إيش من الميقات وين؟ في مكة. ميقات مكان الحج في حق من كان إيش؟ في مكة سواء من أهلها أو غير أهلها. وين بحرم؟ مكة. عشان هيك بتشوفوا اللي بيعملوا العمرة ومرسلة ثلاثة بحرم من وين؟ من التنعيم نفس مكة. قالوا أما غيره
والميقات المتوجه من المدينة لجانب المدينة وين؟ ذو الحليفة زي احنا عبارة عنها، وهي على نحو 10 مراحل من مكة. وميقات المتوجه من الشام ومن مصر ومن المغرب ايش؟ الجحفة، وهي قرية كبيرة بين مكة والمدينة. احنا الاصل اذا كان ميقاتنا الجحفة الاصل. قال انه اسهلنا احنا نروح على الحج، احنا عن طريق الجحفة، اسهلنا يعني احنا الاصل نحج عن طريق البحر الاحمر، هيك اصلا الحج ما هو اسهلنا واقربنا، ولكن اليوم الحج عن طريق احنا من الحج عن طريق الاردن. فصار احنا ميقاتنا حاليا من بحر الاردن، تيجي انت من طريق مش بحر احمر، طريق عبارة عن تيجي. هو الاصل احنا متعين الاردن ومتعين الشام كلياتهم عن طريق البحر الاحمر، هذا اريح. لكن هلا مش شرط يعني هذا شيء، والاوضاع السياسيه تحكم. قال في المجموع على 3 مراحل من مكه. وميقات المتوجه من تهاب اليمن الى نمنم، وهو موضع على مرحلتين من مكه. وميقات المتوجه من نجد اليمن ونجد الحجاز قرن، وهو جمع على مرحلتين من مكه. وميقات المتوجه من المشرق العراق وغيره ذات عرق، وهي قرية على مرحلتين من مكة. والأصل في المواقيت خبر الصحيحين أنه صلى الله عليه وسلم وقف لأهل المدينة ذي الحليفة، وأهل الشام ومصر الجحفة، وأهل النجد قرن المنازل، ولأهل اليمن يمنم، وقال هن لهن ولمن أتى عليهن من غير أهلهن. يعني كل واحد يمر من غير، يعني ممكن واحد عراقي يمر من طريق الشام، منين يحرم؟ من جحفة، مش صفها بس أهل الشام، هن لهن ولمن أتى عليهن من غير أهلهن ممن أراد الحج والعمرة، ومن كان دون ذلك فمن حيث أنشأ حتى أهل مكة من مكة. قال بعضهم: سألت الإمام أحمد بن حنبل في أي سنة أقت النبي صلى الله عليه وسلم مواقيت الإحرام؟ فقال: سنة عام حج. ومن سلك طريقا لا تنتهي إلى ميقات أحرم من محاذاته. يعني فإن حاذ ميقاتين أحرم من محاذاة أقربهما إليه، فإن استويا في القرب إليه أحرم من محاذاة أبعدهما من مكة. وإن لم يحاذ ميقاتا أحرم على مرحلتين من مكة. ومن مسكنه بين مكة والميقات، ومن مسكنه بين مكة والميقات، وميقاته مسكنه. ومن جاوز ميقاتا غير مريد نسكا ثم أراده فميقاته موضعه. ومن وصل إليه مريد نسكا لم تجز مجاوزته بغير إحرام بالإجماع، فإن جاوزه لزمه العودة ليحرم منه إلا إذا ضاق الوقت أو كان الطريق موقوفا، فإن لم يعد لعذر أو غيره لزمه دم. وإن أحرم ثم عاد قبل تلبسه بنسك سقط عنه الدم. وإن أحرم ثم عاد قبل تلبسه بنسك سقط عنه الدم، وإلا فلا. إذا نشوف معي صلى على النبي. بيحكي هنا إذا الإنسان أحرم من قال: من سلك طريقا لا تنتهي إلى ميقات أحرم من محاذاته. من سلك طريقا لا تنتهي إلى ميقات، هيك إنه كان بيحكي اليوم عن الطيران. الطائر يسلك طريقا إيش مالها؟ لا تنتهي إلى الميقات. أو جاء عن طريق البحر يسلك طريقا لا تنتهي إلى إيش؟ ميقات، تجيش لا بتمر لا عن هاي ولا عن هاي ولا عن هاي. قال: أحرم من محاذاته، أحرم من محاذاته. قال: فإن حاذ ميقاتين أحرم من الأقرب، فإن استويا في القرب أحرم من محاذاة أبعدهما عن مكة. وإن لم يحاذ ميقاتا أحرم على مرحلتين من مكة. إذا لم يحاذ ميقاتا أحرم على مرحلتين، يعني 60 كيلومتر من مكة. قال: ومن مسكنه بين مكة والميقات فميقاته إيش؟ المسكن. ومن جاوز ميقاتا غير مريد نسكا ثم أراد فميقاته موضعه. يعني واحد دخل مكة بدش نسك تجارة بده يحرم، ميقاته وين؟ الموضع الذي أراد فيه إيش؟ الإحرام. ومن وصل إليه مريدا نسكا لم تجز مجاوزته بغير إحرام بالإجماع. يعني إذا واحد رايح على الحج على مكة يريد نسك لا يجوز إنه إيش ما له يتجاوز بدون إحرام. أما إذا رايح على مكة بدون نسك
يستحب إنه يحرم، لكن لا يجب إشماله، لا يجب ذلك، لا يجب إنه يحرم. إذا راح مكة للتجارة لا يجب يحرم، بس مثلا دخل مكة غير للتجارة غير نسك، ثم قرر النسك ميقاته وين؟ موضعه. قال فإن جاوزه لازمه العود يحرم منه، يعني إذا واحد ذهب إلى مكة وهو يريد النسك، ذهب إلى مكة ويريد إيش؟ النسك، قلنا لا يجوز أن يقطع الميقات بدون إيش؟ إحرام. إذا تجاوزوا غير عذر يأثم ويلزم عليه أن يعود إلى الميقات ليحرم منه. قال إلا إذا كان الوقت ضيق أو كانت طريق مخيفة، فإن لم يعد لعذر أو غيره، إذا فيش عذر عنده يعني ضجر الإرجاع، يعني إذا في عنده عذر وضجر يرجع لازمه إيش الحالة هاي؟ دم. إذا عنده عذر وضجر يرجع لازمه دم. قال وإن أحرم ثم عاد قبل تلبسه بصوت سقط الدم، يخرج أحرم قبل ما يرجع ثم عاد قبل أن يتلبس بنسك، وإن أحرم ثم عاد قبل تلبس بنسك يعني أحرم ثم عاد لوين؟ الميقات قبل أن يتلبس بنسك فيش عليه دم، يسقط الدم. قال وميقات العمرة المكان وميقات العمرة المكاني لمن هو خارج الحرم ميقات الحج. ميقات العمرة المكاني لمن هو خارج الحرم ميقات إيش؟ الحج. ومن في الحرم يلزمه الخروج إلى أدنى الحل ولو بأقل من خطوة، فإن لم يخرج وأدى أفعال العمرة أجزاه في الأثر، ولكن عليه إيش؟ ولكن عليه دم. فلو خرج إلى أدنى الحل بعد إحرامه وقبل الطواف والسعي سقط عنه الدم. وأفضل بقاع الحل الجعرانة ثم التنعيم ثم الحديبية. إذا ميقات العمرة لمن كان خارج مكة ونفس ميقات إيش؟ الحج. لكن من كان داخل مكة ميقاته إيش هو؟ أدنى الحل. ميقاته أدنى الحل. قال يعني أدنى الحل ممكن يروح على الجعرانة، ممكن يروح على التنعيم، ممكن يروح على حديبية. هاي الحل 3 مناطق: جعرانة، تنعيم، حديبية. بس أفضل بقاع الحل إيش هي؟ الجعرانة ثم التنعيم ثم الحديبية. بس أروح على التنعيم يأثرش. انتبهوا معي، احنا قلنا الحج التمتع، انتبهوا معي دققوا معي مليح. حج التمتع قلنا حج التمتع بدك انت تذبح حدي. ليش؟ انك تحرم غير الميقات، صح؟ مظبوط. اما عمره اذا انسان موجود داخل مكه احرامه العمره من وين بيكون؟ من ادنى الحل. ادنى الحل. فهمت علي كيف؟ اما خارج مكه نفس ميقات مين؟ حج. يعني ميقات من كان خارج مكه سواء لحج او عمره نفس الميقات. من كان داخل مكه اذا الحج مجبور ايش له؟ يرجع. إذا الحج مجبور يرجع. لعمره بروح على أدنى الحل. ممكن تشوف ناس بيساووا عمره وعمرتين وثلاثه، شو يساوي؟ يعمل عمره تحلل يروح وين يحرم؟ للتنعيم. يعمل عمره تحلل يرجع وين يحرم؟ للتنعيم، وهكذا. قال فإن لم يخرج إلى أدنى الحل، يعني ما راحش أدنى الحل وأتى بأفعال العمرة يجزئه، بس عليه إيش ما له؟ دم. لفظ واحد راح على التنعيم وعمل عمرة يجزئه بس عليه دم. ممكن شوف معي، قال اللي كان الحرم يعني المكي يلزمه أن يخرج إلى أدنى الحل ولو بأقل من خطوة، فإن لم يفعل وأتى بأفعال العمرة أجزأه في الأظهر ولكن عليه إيش؟ ولكن عليه دم. قال فلو خرج إلى أدنى الحل بعد إحرامه وقبل الطواف والسعي سقط عنه الدم، زي ما قلنا في الحج. كل الإنسان جاوز الميقات وهو دون أن يحرم عليه أن يرجع إلى إيش؟ الميقات. لكن لابد أنه أحرم ثم رجع إلى الميقات فيش عليه دم إذا لم يشرع بنصف. هو نفس الشيء. نفذ واحد اللي في العمرة أحرم قبل ما يروح الحل، أحرم قبل ما يروح وين؟ الحل. جائز بعد ما إنه يحرم يروح وين؟ على الحل وبالحالة يسقط عنه الدم، بس إذا بشرط ما يكونش إيش ما له؟ طواف أو سعي. ما يكونش طواف وسعي، ما يكونش طواف وسعي، يعني قبل الطواف والسعي. فهمت علي كيف؟ يعني الآن واحد في الحرم زي ما العمرة يقول يروح على الحل، كان صرت محرم يقول مش مشكلة يروح الحل بس. لكن إذا كان محرم وصار طواف وسعي
قالوا عليك ايش؟ لا. عليك دم الحاجات.